الجمعة الفرق البارح كاملين مصلين في الجوامع، هما VIP، صلاة VIP وجمعة VIP، جايبين ليهم الامام. دوكا تبهديله جديده، الاخر في السطاد يتيستي في الزجاج، دق دق، حساب له pare-balles، يدق فيه يشوف ال qualité تاع الزجاج. ما عرفتش ولا انت président ديال fédération algérienne de football ولا زجاجي جاي يدق ليا انا في الزجاج. واش ما بغيتوش تقوموا لكم صحافة الزمر؟ انتوما صحافة الزمر. واحد له البارح شايفو ما كي ما لقاش تهميش، كي ما لقاش secteur خايب، كي ما لقاش واش يهضر، كي ما لقاش وين يروح، مشى للبحر، مشى للبحر، مشى للبحر. علاه؟ parce que Marriott hôtel فاخم، parce que Marriott hôtel كبير، parce que ما تقدرش تهضر على l'équipe، على بلاد اللي elle exerce في l'organisation تاع la Coupe d'Afrique، d'accord، qui est une réussite، حبيتو ولا كرهتو، les terrains عالميين، حبيتو ولا كرهتو، les fan zones عالميين، حبيتو ولا كرهتو، tout est opérationnel، كلشي ناضي كناضي، d'accord. Donc هادي دخلوها une bonne fois pour toutes في راسكم، راه l'organisation تاع la Coupe d'Afrique des Nations au royaume chérifien du Maroc est la meilleure édition تاع les 20 dernières années، حبيتو ولا كرهتو.